اهلين ام الجود، يسعد صباحك. ام الجود، بدي احكي لك موضوع كثير مهم صار معي، فلازم انت تشاركيني وتعطيني رايك. ايه احكي. بدي افتح شغل انا وابو بكري. ايه. شو قاعدة مع شالت عن راسها؟ وليش ما شالته بأوروبا شالته بتركيا؟ والله سؤال يعني ها فظيع وعميق. اي الله يستر علينا وحريماتنا. يلا تشيف ما لنا علاقة بحدا. اي والله، بس والله امس عرس ابو الرب ما عجبني، بهدلة، كلهم لابسين شراطيط وكله بس رايح يتصور وبتفاهة بتفاهة كلها بقلب بعضها. يا لطيف ما عجبني طاول. بس يعني شلون هيك غيث مشتري لمرته فستان بس قال طالع عم ينكر، ما عجبني كلامه. بس كلكم ورضوى الشربيني شلون هيك بتحكي على الرجال؟ هلا بنعرف خواريف، بس لا تحكي على العلن هيك. رفعوا عليها قضية والله العظيم ما برضاها عليك يا رضوش. بكري ما كانت لازم هيك تقولي بالاستقبال قدام الحياة والعقارب قدام بنات حماي هيك عم تحكي معي. انا بفرجيك يا ام بكري بس اشوفك. انت ايش رايك؟ بايش؟ بمين؟ صار ما عم بحكي ام الجود؟ لك مو عم ايه قول لي ايش كنت، نسيت اخر كلمتين قطعت الشبكة. ايوه طيب ايه؟ اسمعي. ولا ام سكينة راحت اشترت بيت من ورا ظهري، لفت ودارت وما حكت لي. ليش روح لي اكون خايفة من عيني يا ام عين مدورة؟ انا بفرجيك يا ام سكينة، ولا كله موهم. هلا اكلي هم فاتورة الكهرباء وفاتورة النت وفاتورة المي وفاتورة الغاز اجار البيت. هلا اخر الشهر ورفع علينا الكرة. عرفت؟ ايش عرفتي؟ انت عم تقولي عرفتي؟ قلت لك عرفت. انا بحكي عن ماكينة الكبة. ايه بدها ماكينة كبة. هلا مشان شطفت الدرج ما بقى يعرفوا يجيبوا شطاف الدرج مثل الخلق، ما شايفين عم تترك المرايا جاغات جاغات والدنيا مجلغم مجلغم وريحة الخسخزة وصلانة لآخر البناية. حسبنا الله ونعم الوكيل. قال يا مسترخص يا مسترخص، شوف ايش بيجيك. صحيح هي ام محمد بدها تجوز ابنها، ما بدها تعزمني على العرس؟ واذا عزمتني ايش بدي البس؟ والله كان عندي هذا الفسفوري، الفستان الفسفوري الطويل المكشكش، والله هلا موطه هلا موطه. ايه عرفانة. ايوه المهم من ايش قرفانة؟ ايش قرفانة؟ عرفانة عرفانة. عرفانة. صار لي شريته من 1970 بس لهلا موطو ماشية والله العظيم بيطلع علي تحفة على كعب هيك 6 امتار ب2.5 متر فضي لولي يا حبيب برق برق. ما في مسيخ شوي 2.5 متر، ايش عم تردي علي؟ ليش عم بتجودك؟ لك عم تعملي اختبار؟ مركزة ولا مالك مركزة؟ لا انت عم تعملي اختبار. بطلع على الموضة غير شكل عبدوي بالعتمة مشان بس طفوا الأضوية رقصوا slow أنا أضل هيك منور. ايش عرفني شايفتك انت يعني بنت شوا؟ ايه ركزي. المهم خليني اكمل لك، ركزي. مركزة. هلا اساوي لهم اليوم بامي لفاصوليا خضراء. انا بقول البامي ما حدا بحبها والفاصوليا ما حدا بحبها، فخليني اساوي بامي لاني انا يعني كمان ما بحبها، بس خليني اساوي. واجيب الفروج المشوي، بحط تبع الفروج جنب الكاشير، لا هيك بشوي تبع الكاشير، بحطها جنب البطاطا، جنب البطاطا بس بالميل انه مشان الزبون يشوفها بوجهه هيك ومن برا، بدي اعمل جنب اللور، جنب اللور كله. ايش هالصوت؟ متجود؟ ايش في؟ لك شو نمتي؟ ايش في؟ لك شو ايش في؟ صرنا ساعة عم نحكي مع بعض. المحل. انا محل؟ فتحنا؟ لك ما فتحت شيء لسه عم بحكي لك. يلا. ايش هالعادة هي بتقرف؟ مركزة؟ لا لك مركزة ولا شيء. مركزة معك، لك انا مسحسح عم بسمعك.